يا ريت ما تسمع بقى. اقعدوا يا جماعه. انا دلوقتي بعد على صوت صحابي. طب رمضان هسيبه يعدي كده؟ مش لازم أنا اشوف صحابي؟ يعني انا افكر في نفسي بس؟ احمد مفيش غير احمد حبشي، اروح اكلمه يجي يلحق الاعتكاف يمكن يتغير. ربنا المستعان، ادعوا لي بالله عليك. ايوه عم ايه بقى يا شيخ؟ لا لا والله كنت تعبان موت والله امبارح. اسمعي بس، هو انا بلعب حاجه بقول لك عاوزين نغير من خط الموبيل والاتصالات وعوض ابو خلق ايه ده؟ لا طبعا مش مغير، مغير صويرس يعني عمل ايه يعني؟ كمان يا احمد عايز ايه يا ابني؟ فكك مني بقى يا ابني. من يقول لك لا تشوف الكلام الغريب اللي جاي لك بره ده. ده خلاص دخلت. ايش؟ لا لا مش في التليفون. السلام عليكم ورحمه الله. مش في التليفون الكلام. وعليكم السلام. ده فين ده؟ روح. فين يا ابني من زمان يا ابني؟ انت يا ابني عامل فيك كده؟ انت مشيت مع حاسب يا عم هتشوكني انا عايز. يا ابني عامل فيك كده قوي صدقني. مش مع الجماعه اللي هم بيقطعوا الهدوم ويلبسوا الستات شويه فح. صدقت يا احمد؟ اه طبعا صدقت. الجماعه بتوع صوت خير يالا. طبعا يا احمد النهارده 35 بكره 36 بعده 37 مش عارفين بعد كده ايه اللي هيحصل. منه لله منه لله. احمد عثمان وخميس رمضان منهم لله. يا ابني والله انت مضحوك عليك. يا احمد صدقني انت سمعت عنهم وما سمعتش منهم يا احمد. يا احمد جرب تنسى يا احمد اللي بيتكلموا في كتاب السنه يا احمد. طب هعرض عليك طلب يا احمد. طب طلب ماذا تريد مني يا ابن الاشعث؟ الشاي يا يسري. انا هعرض عليك طلب. انت هتيجي معايا 10 ايام رحله 10 ايام. احنا ياما طلعنا رحلات مع بعض يا احمد. على قديمه؟ فاكر على قديمه؟ بالله كنا عليك بنعمل ايه؟ كنا بنعمل ايه؟ ربنا بيسامحك يا احمد بالله عليك. بس كيس ورا كده يا هلا. اوه كنا عايز ايه في 10 ايام دول؟ هتيجي معايا رحله يا احمد. وانا حاجه معاك رحله عليها يا احمد اللي انت عايزه. فين الحته اللي عايز تكون فيها؟ لا اعتكاف بيت ربنا يا احمد. عامة انا موافق بس عن شرط واحد. العشر بتوعي بقى يا بومبو، 10 ايام بتوعي تسيب لي نفسك على الاخر. وانا موافق. هظبطك. اطفي النور بقى يا ابني. ها يلا بينا ال 10 ايام بتوعك ولا ايه؟ لا يا ممدوح، انت ما تعرفش ال10 ايام اللي قعدتهم معاك عملوا فيا ايه. عملوا ايه؟ من اول درس سمعته، من اول صلاه صليتها، من اول ايه قريتها. بجد انا عرفت معنى الاخوه والصداقه باخلاص يا اخي. يا اخي انا كنت اما اترمي في حضن اي حد فيهم بحس بالدفء. دي الاخوه في الله يا احمد. عارف يا ممدوح، ايه يا احمد؟ انا كان عندي مشاكل كتير قوي وكنت فاكر ان هي مستحيل تتحل. كنت اول ما بقعد مع الشيخ محمد ربيع ولا الشيخ حماده غالب كان بكل سهوله بيحلها لي ويكسر لي حاجز الوهم اللي كان جوايا. هو حاجز الوهم يا احمد. بجد انا كنت فاهم الناس دي غلط، ومن دلوقتي من اللحظه دي انا مش هسيب الناس دي ابدا. بجد يا احمد. بجد يا ممدوح. المشوار صعب. صعب في ايه؟ يا احمد احنا لازم نوصل للناس الغلبانه اللي ما حسوش بالشعور اللي انا حسيته ولا انت حسيته. احمد الناس محرومه. بجد معايا يا احمد. معاك يا ممدوح. يا احمد احنا هنشتغل ايه؟ كمان في وظايف. يا احمد احنا هنشتغل عند ربنا يا احمد. الله هنشتغل عند ربنا، هنشتغل سنة الانبياء يا احمد. الله اكبر. بجد يا احمد. معاك يا ممدوح. سك على الشارع.
فيكم فعلا، يعني احنا محتاجين فعلا نستفاد منه. يعني فعلا الامر ده ممكن يتكرر كتير جدا، موجود في الشارع، احمد موجود، ممدوح موجود، في ناس كتير جدا زي احمد وفي ناس كتير جدا زي ممدوح، ولكن محتاجين ان احنا نروح لهم. الناس فعلا سمعت عننا ولكن ما سمعتش مننا. لو انت رحت لهم ربنا هيلقي ان انت اصلا دعوه ربانيه، انت دعوه يعني تتبع النبي صلى الله عليه وسلم، دعوتك اصلا نورانيه اصلا بفضل الله. بمجرد ما بتتكلم انت بتقول ايه؟ بتقول قال الله قال الرسول، تلاقي اصلا القلوب اصلا بتميل اليه. فالفكره والغرض من الامر ده والموضوع اللي احنا عملناه ان احنا فعلا ندعو الناس، نتحرك للناس. هتلاقي ربنا فتح عليك باكتر من كده. ممكن واحد متخيل بسرعه جدا احمد التزم، والله ممكن اسرع من كده واحد يلتزم فعلا ويبقى فعلا من الدعاء الى الله تبارك وتعالى. مهم بس ان احنا نتحرك. الناس سمعت عننا لكن ما سمعتش مننا. جزاكم الله خير. لسه فيها في سكتش على امن الدوله يا جماعه، بس ده في بقى يعني انتظرونا في الحفله الختاميه اللي هتكون باذن الله. انتظرونا في الحفله الختاميه. السكتش بتاع امن الدوله معانا معلش في كذا فقره معانا. لا اختصار صالح. طيب يدلهم